المهم نبدا ثم سوي ثم قبل غنبدا اللايف واني تاتي تنغ فيديو يا واني تاتي ثم سوي ثم باش تسنم نشرب دقاق بلا تقغشان اللايف نغ تقغشان فيديو وتجد كا فرض ثيم سراين خيث مثلا تسوي مثلا نغ اخص نفرض الاراء انو نغ تمسراين شربدا سروسيغ د الافكار يزي تواريغ يزي زمار انفع ايث مثلا يجن دي السجون الذل والعار يزي غنخفف شويه المعاناه من الوالدين تمغارين تاروى المختطفين يثما سويثما تكاغد تقغ تحاور تقغ المجهودات باش تسيوض الافكار ذميني توقيع عن التمسرين. المهم يثما سويثما نقطه ثم الزواروت مش نسن مار ثومة ربيع الابلاق ثومة عبد العالي حود قين عاد رخو قين اضراب عن الطعام ثدي جن المساله تقص خاسر حرايه ثما سوي ثما من تسرى باللي المختطفين نق تعيش ندير المعاناه تم قرانين ام دقا انت مسراين خميت تفنخ الاضراب عن الطعام وانت ريشام مليح خليك عاديه ثما سوي ثما فاميليات المختطفين سن ثاروانيين تمغانيين عاد مش كاع المعاناه اتعانان ايوذانا اي ثما سوي ثما هذه ديجا تمسراش مهمه يطاس ميزي غنسن باللي واخا نشي تقسنا نغيث مثنا ولكن تايني ايث مثنا قاغاسن الوالدين سن قاغاسن ثمغارين سن غاسن طاوان سن يتعانان المعاناه تم قرانين كتار زين غنشينا ايث ما سويتنا من قاغنش تسمى بنادم اخص ذراع الاحاسيس الوالدين تمغارين طاروا المختطفين نغيث ما سويثما دي المرحله يا ثاني تاتيت نشاورير بدقاق ثيث ما سويثما من زيدهم قا نش عماصه فرض خشان حاجه خشانوما نيغشانو تشما سلوسيغ من زارغ ذي الواقع من ثيم سراين يتبع الاحداث تمسراين تسمى من قاغ يا انكسي المعاناه والتيرين ام المعاناه نكسين فاميليا المعتقلين مار نش تمسراج تمنيغ زيرات جاغنورينو باللي ايث مثلا ثومة ربيع الابلاق ثومة عبد العالي حود نقارسن نشقارسن شخصينا متوري غيث ما سويثما باللي نشمر سبدل الاضراب عن الطعام حسن ما يمي نشين تحواجك النيو نشقارسن ياث مثلا ومار المختطفين بدون استثناء نقارسن نشين تحواجك النيو ايا ريازن نعرف الاسود نعرف تمني غتسبدم الاضرابه من شي نسن دولايه من تاعنا جميع الوسائل كلشي من زار المغربي كاري كمر يتقاطع توينات ولك تايني واخا يمني ثما سويثما تسيغان ديكتاتوريا نسن اتمارسن خيث مثنا يتجان بالاخص دي السجون ذل والعار وجيت تمارسن الديكتاتوريه وها ثاني تاتيت ياث مثلا غير جان دي السجون ذل والعار تمارسن مره الشعب المغربي ماني ما يتجا مش نسن ذني رخو المقاطعه باش رخو دقا الوزاره نيغ الاعلى سلطه نيغ كان هذا في الحلول اللي تمسراينا كان لا قال المداويخ قال تمسراين يجان وجنت بذي المستوى تسمى ثاني تديش نحاش تصبح انت ثما سويثما ما يمي دقا الوزاره نيغ الدوليه يفسدن تسبيان الحقيقه الناس ميمي يوذاناك وسلاء يثما سويثما ميمي نشنقا الحراك مبارك مقدس يثما سويثما توغا دقان تمسراين السوار دخاس ومثلا ناصير قبر توغا يقارط او الدقه الدوليه تفسد قاو دير الوزاره النس قاو دير الحكومه النس مارض المفسدين والحمد لله اوراء يتفقد ويجن تمسراش تايا يثما سويثما رخو مش نسن بنادم قرخو دقيت حيت وعزز الشعب المغربي مره ماني ميخد فغنايث مثلا قرخو يتوقع ذي نزار دي الواقع يثما سويثما ومثلا نصير ذي المختطفين توقع كان او الدقه اللهم هذا منكر او الدي ماني تجا ثروات نتماث او الدقه نخسر خدمت او الدقه نخص سبيطار او الدقه نخص الكرامه نعيش اميوذن ايثما سويثما ولكن تايني كطفند ايث مثلا نضانتن ذي السجون ذو العار ولكن تايني رخو من نحلل لغنشايث ما سويثما ومش نسن ماره اكل المقاطعه ثاني تاتيت تسمى منايا يسبين اوار نيث مثلا غير جان ذي السجون ذو العار يسبين دي الشعب المغربي ماره ماني ما يكمل
من خصديني غيثما سويثما سوا وراواني تاتيت نشين غنغيج القضيه ثمغار نهارا ثاني تاتيت نسنيت مره انت من غاي كيجي نروح شنو مقران غاس المستشارين غاس العسكر النص غاس الدوله المهم الدوله المافيا مي بنادم يخصها هذيا سر قاعده صوريف صوريف يثما سويثما صوريف صوريف بنادم يخص ويتقجي قشا بنادم يخصها غاسيري الصبار نش شخصيا يثما سويثما غاري جن الصبار والنيذ السلاحينو والنيذ القوينو الصبار يثما سويثما الصبار ما مش نخمين قار الصبار نسوار بنادم قادي ني يجي المعركه طم قرنت يثما سويثما ثاني تاتي خصها تنصن ويجي حاجه نغني بنادم يخص ديري صامد يثما سويثما يخصني ري صامدون بنادم يخص ويتقنيز شا ايمانيه المعركه تم قرنت يخص ايثمثنا بدقاق يثما سويثما وبالاخص تنرخو يجي المرحله حساسه يطاس يجي المرحله حساسه الطاس يثما سويثما ميم يقاغ المرحله حساسه يطاس قد زري من نهار ومثلا غناصير قاطعا المحاكمه كان فغن قاناش حاكم ما نغرخو ميمي ثيو الشاني خفاوي الشاني قاناس نحاكم ما نغرخو المرحله هي حساسه يثما سويثما المعنى النس باللي نهارا انكار انوش ورها انكار انوش الوقت ايمانيه يثمثنا هاد السن باللي نشين بداكيسنا يثما سويثما ويش انت مسراش تعاود يثما سويثما طلع هذاك مش السن بنادم ماري كسير هماواني تاتيت يوم نصل القضيه يتبع الاحداث ماره مزيان مقرانت زيسن دواني تاتيت نش يجي البنادم يتبع الاحداث مره سواء من زارغ سواء من كاين من يتسكوض نايث غير جن ذي عارف جن مقموعين تمسراين يتكا تحلل ثنتا يثما سويثما تسمى ايثماثنا استغاثن غانغ الزون المعاونه الزون الصمود نغيث ما سويثما ويجن حاج تعاود يثما سويثما يخص وانت الشافوس فاميليال المعتقلين نغيث ما سويثما المعنى ما اسنوش فوس اثن عاون ديال المرحله هي تحسن باللي ايثما سنداني تاتيت ذي الشتات ذي اوروبا باللي كان بدا كيتسن ونشينا يثما سويثما قسما بالله العلي العظيم ايثما اسويثما افاميليال المعتقلين اثاروان المعتقلين اثمغاري المعتقلين ايثماثوم تسويثماثوم اقاين داني تاتيت بدنا كيهم قسما بالله العلي العظيم الا نكسيا منو سنوم باللي نشين دار المعاناه نوم يجن التحيه طم قرنت يا ثماثنا سويثماثنا يخدم ندير الخفاء يصنغ الشخصين يا ثما سويثما تسمى نقارسن ايثماثنا سويثماثنا فاميليات المعتقلين ماره تاروان المعتقلين تمغاري المعتقلين نقارسن قوي تجي اتكام قد زارم بعض نيوذان تكارن دغال لايف تخوانن نقانتي مسرين قاغسن يا ثماثنا غينا قاغسن يا ثماثنا سويثماثنا غياريف او دي وخزام شغي وذانينا إني ويكسين شارهم نايث مثلا غيجن ذي السجن ذي اللورعات نقارسن قوات جيبو ذينا وها إذني نقارسن قاذني الألوفات سواء جنود الخفاء سواء إني إدي تفغن تقن لايفات ذو قريرنا يثما سويثما إني كسين رهم المختطفين ذي العائلاتنا ولكن ذي الواقع كان غذاني تاتيت سالألوف نكسيرهم منهم يخص وتعتذى من شا خرج الاقليه نيوذان يتكان يغاسن والصن من غاسن دير عقر نيغ تفنخ المواضيع المختطفين نيغ كانت تناقض العائلات المختطفين نقارسن وخزام شغي وذانا خزام نقا قنشتي الشغوم ايثما يتجن دياريف افاميليا المختطفين قذا يثماثهم تسويثماثهم قسما بالله العلي العظيم الا نكسيا من سنوم قسما بالله العلي العظيم باللي نشينا قال غداني تتنبد ثيم سرايل انت تقيثنت بنادم صدو الطبره ذيس ميش نتواري الخو مين توقيعا الاضرابات عن الطعام دقاضمون كاتوقيعا نشين نتقثي براثين نتواصل اك المنظمات الحقوق الانسان نتواصل اك سياسيين نقارس نياث مثنا سويث مثنا ضياريف اتي ديني غوتي دعاوذه باللي ايثماثهم سويثماثهم احاريين يكسين رهم منهم اقان غذاني تاتيت نبداكيهم وعلى العهد سائرون اقسم بالله العلي العظيم اذا ما كنيو نعذو نشي نومن القضيه يا ثاني تاتيت نومن
ميخوثن ايث مثنا نو من سمين سطان 21 نقاط ني يجان ذي الملف المطلبه ني نشينو من الزايس ثمانية ني خنت نضال. واولا مي خنت نضال نشينا ياث ما سويثما انت نضال اداخون اياث مثنا يجان نهار ذي السجون الذل والعار مامي الدولايه نسنيت اش نديرو ديكتاتوريه اش ندور التحقار نشيني ري فين بدا تحقار نغيث ما سويثما ثم سراشتا ثاني تاتي تنسنيت مره ديني غنسن باللي بنادم يخص هذه خزاغه مسراشتا ولكن تايني نهار الحمد لله يكاد يجن الجيل يتوخ في تزر الحسن الثاني يتغدي يخدي تزر الوالدين ذاني تاتيت غا اوروبا باللي الجين ديجن الجيل يخرق ذاني تاتيت يريفيين كان غرين ذا سنين ماني غنسقاقب نسن ماني غنراح نقارس هيهات ثم هيهات الدولايه هيهات ثم هيهات نشن غان المعركه ثاني تاتيتايات ما سويثما نشن المعركه نا رمخزنا يا حقار وتجي المعركه نا اكياويه يخصن السدحات عيب وعار هاد نخزاغ المعاناه يتعانان ايثماث غي جان ذي السجون انخزار المعاناه يتعانى العائلات يتجان خوذي النير تعالى الويلات الخضار رمضان يقعد رعيد ماشي كار عيد غنعيد الشنايات ما سويثما ماشي كار فرح حتى غنفرح عيب وعار خنغ انكار انتفخ المواضيع المختطفين النغ انتفخ المعاناه يتعانان الوالدين المختطفين النغ يتجان ثاني تاتي تمس راش تخصها تنسنايات ما سويثما يخصها تنسن منايا تقص سرحار باللي ربعاض نيوذان واخا يمنيت غير من دايث مثنا نيغ كان تفنخ دقال المواضيع قاغسن عيب وعار عيب وعار غزام غاث مسراينا ايثما سويثما اجنت مسراش ايثما سويثما من قار باش نختم ثنقيته ثاني تاتا ايثما سويثما باللي نشين قانغ اكيوم ايث مثل غذيا الريف المختطفين نشين قانغ ذاني تاتيت ست زمار نغ يجند الواجب اثن تنق هو مو غنقيم تقيثنت ارحي ما ياخون ديايث مثل يجان ذي السجون الذل والعار اجنت مسراش تنغني ايث ما سويثما مش نسن نهار 16 ذي يجي المسيره ذي انتفيربن واني ثاني تاتيت اجن ومثنى قناص ربيع ومثنى انوار الابلاق انت يجان زي المنظمين ينظمون المسيريه انوار الابلاق ثومه انوار الابلاق انت ميسن عزيزيس ربيع الابلاق يجا كين ثاني تاتيت المسيريه يخصن كار نعاون ومثنى انوار ايث مثنى يجين المسيريه ميمي ومات المسيريه توخرق تضامنا اكيث مثنا يجان ذي السجون ذو الورعار تتمسرشت يفهم غنشيث ما سويثما يخصا انكار انوش فوس ايث مثنا ينضمن المسيريه ثاني تاتيت نشايث ما سويثما شخصيا ماني ماو في خشان المسيره نخشى الوقفه نخشى الاحتجاج ذي صالح عارف النغ يصالح المختطفين النغ نشت قختي زمارينو اظن نحضا غيث ما سويثما واني تاتيت ذي الواجب النغ مره باش انحضار انضمن اكيث مثلا ذني ربعة ذنيث مثلا قانش او دقه الحراك قيدور غثا قاثين قاثا واني تاتي ذي الغلط ضم قرنا يثما سويثما الحراك اقسم بالله العلي العظيم يثما سويثما اي يثما سويثما خاصه ذي الريف الحراك الشعبي ذاني تاتيت ويذوير غذفار وعماس اذي ذور غذفار ذني ربعاض قان دقنت مسراين قاغاس قاكنيو ذي الخطا ضم قران باللي الحراك عماس اذي ذور غذفار وذي قيم يقارمو المجهودات يحاريين طحاريين يتقن كتازي المجهودات نسنايا ثما سويثما مش عماس تفرض خشان حاش خشان نوما نغدو تشما عماس تفرض سروسيغ من غاري كورينو سروسيغ من تواريغ سروسيغ المعاناه يتعانن ايث مثنا يتجن ذياريف كا سروسيغ تنتي ذاني تاتيت اكيثما سويثما ما يميذني التصن الخبورات ربعه ذنيث مثنا تسويث مثنا وذا سنتيتي كوتشا تحاول غنش بعدا شخصيا هادكا هاد السيوره ختم سراينا واتيكويضن ايث مثنا تسويث مثنا
تاني تاتيت ديج الواجب النغمار يا ثما سويثما من قانشين غانغ الوسائل الالكترونيه ذكيج نروق تغوا غانخ جيشا توغا نقن دايسر جدودنا توغا نقن دايسن تون تندان توغا نقن ايثماتنا ولكن تاني نهار غنغد قال الوسائل الاعلام خاص نحمد الله تعالى باللي نشي نقا نذكيج الوقت التكنولوجيا باللي هاد نكار نسيورخ المعاناه نغي جان ديالريف هاد نسيورخ المعاناه نيتو اتعانان ايثمات نغي جان دي السجون الذل والعار هاد نكار نسيورخ مسرينا وتجيبو هاد نكار انفخ دكا المواضيع نشتواري ختف زعما قاغاس للاسف الشديد باللي غنغدكا التكنولوجيا نستعمليت اثم سراين طفيليه في مسراين الهوره تاتا مسراشتا اياث ما سويثما مزادو نقا ثمس نهار 16 انتفيربن شعماصه فرضخشان حاجه بنادم واخا ذرعيد نش شخصيا عامني عذان وعيد غشا رانش را فاميليينو لا ذيني ذا ديت نوقان ونعيد شا ما يمي ماشي كار عيدا يغان عيد نشي نخيق ايثما ثنقين دي السجون ماشي كار عيدا يغان عيد ماشي كار فرح حتى يغان فاح نشين باللي العائلات المختطفين تعيشن الويلات اقين وتجيبهم مليح يثما سويثما ميزي قاغنش عماصه فرض خشان حاجه خشان وماني خشان وتشما ثاني تاتي مش تفكاغنش وتمني غا باللي تفمار ريث مثنا تسويث مثنا تفكانا مو باللي الشينوا غنغبو رعيد نغم قران ارحيما اخون ديايث مثنا يتجاذي السجون الذل والعار هذه ذور عارف النغ مشتوغاث ثاني تاتيت يغيرين ذرعيد ام قران ايثما سويثما هاد ندور غنهار 16 ان شاء الله سفتا دي كوان من قاغن شيث ما سويثما مرضي نيشان الاختلافات مرضي نيشان تمسراين واتفق ذا كوماش دقان تمسراين المظاهرات دقان المسيرات دقان الامسيات واني تاتيت ديج الفرصه باش بنادم ادي حضار ادي راح ادي عزو خماس الني نغدو تشماس الني كي تجا الاختلاف ادي راح كيسي السيور سلمي حضاري كيسي السيور هذا ناقشن المواضيع تتمسراش تتفكرنش ما يقارنش تمسراش تايا ثما سويثما نشد قال تمسراين وقع نتايا ذيني ربعة ذني ثماثنا وكذي اتفق نشان ذي ثمسراين ولكن تايني وجد كا غال لايف ادكا اخسن السوره ني اذيني قفراني ناي اني غوذيني ما ثما سويثما ما القضيه وتجيبونش وتجيبوا الشك وتجيبوا الشب القضيه النق المختطفين النق القضيه النق المطالب النق القضيه النق ذاريف النغ ثما سويثما ما يمي مركا في شكل لايف تسور خفيف تواريخ كيج المستوى ضعيف جدا جدا سامح ما يخوا ونيتاتيت ميمي القضيه وتجيبونش نيغ الشك نيغ ذوي نيغ التين القضيه غنغجل القضيه قناص قضيه الريف الشامخ الحبيب الجريح تاني تاتيت القضيه لنا مهم مش قاغيه ثما سويثما شعماصه فاضخ شن حاجه تشغد كافكار او افكار بنادم يخصها يفكر سرع قرب مرذي نشا الاختلاف غادي يحظى غا الميدان نشمي ذو مني غايه ثما سويثما نش سيمانتينو وقع انت دقانت مسراين خميت تفخش المظاهره نخشن وينات تيري ذي نشان بنادم طرح غاس سور غاكيس قاغاس مي ذي تجي ذوا كي ذي تجي شام في التفق إناي الاغلاط يقيق اثنصحها هاي ثما سويثما نشين بنادم مرن قال غلط يكادينا نغوماتنا نغشانو تشماثن قاث قديها الغلط ذيج نشارف ذم قران باش هاد السنغ ماني كي غلط باش تصحح باش واس تكرر غير الغلط ني اي ثما سويثما من تمني اي ثماثنا سويثماثنا الجن الاختلافات غطاف الاقليه ديج الاقليه تام مزيان الجن الاختلافات غطاف مراني ثني قان نيشان قا غير خثماث غنغ القضيه هو ذا الريف باللي رعذو النقه هو ذا المخزن اذتاكني اللايف ذي التخوينات اذتاكني اللايف اذتاكن ذي ثمسراين يوازي زما انفع عارف نغيث ما سويثما تاني تاتيت ذي النصيحه وها ايث ما سويثما ثاني تاتيت ذي النصيحه يخصو انت تشبو الفرصه ير مخزن خان غير حش قار مخزن ذميس النحره يتبع كورثم مزيان كورثم قرانت مره من تقدرني تاتيت ذي اوروبا يتبع ثياث ما سويثما يتك الجنود الالكترونيه الناس ثاني تاتيت نسيت مره اسماء المستعارين تغيمان وها تيش الناس نجي المبلغ اذقي من غا الكمبيوتر اذقي من تقن من غيين جاران غذاني تاتيت ما سويثما حذاري ثم حذاري حذاري ثم حذاري زي الاسماء المستعاره اياث ما سويثما حذاري الطاس
ما يمي يخصو انت شبو الفرصه يرمخزنا واني تاتيت اخا نغيض حش نشين رمخزنا يخصص نسبيا باللي انت يتجندر عدو وانت يتجندر عدو اي ثما سوي ثما وتجيبون نشين ايريفين اي اكاياويه الدور غاج نتمسراش نغني غاتمسراش انتفيربن اي ثما سوي ثما تمنيغ اي ثما ثنغ سوي ثما ثنغ غادي نحضر مره نتمنى اتيري ديج المسيره المحبه دي باللي بنادم ما راغاش الاختلافات هكاياويه غادي تصالح ديالني ما رنقى اعرف فوق كل اعتبار ذين غرهمني المختطفين ذين رهم المعاناه اتعانان الوالدين الفاميليا المختطفين هذيك ثم سرشتا ايثم سويثما نهار 16 ان شاء الله نقاس سانيتاتي ديج الطوبيس السانيتاتيت وني خصن هذه تفشن ومشان اكيد يدق الكونتاكت ايثما سويثما طوبيس ايثما سويثما ما رنقاش الطوبيس ما رنكسيتش انا الرخصه المظاهره نخشن الاشكال النضاليه قبل بنادم وتجيك السيتي دي خف النسايات ما سويثما بنادم ديجن السبب وها باش نسمون ارين يجن بنادم مركا يكاش المبادره يكاش الطوبيس نيغ يكاش المسيره يكسيد الرخصه النص يعني بنادم قا ماشي كسيتي دي خف الناس يكسيتي الجماهير الشعبيه ماره اي ثما سويثما بنادم ني ديك السين يتقن في مسرينا يتجن ذو الواجب الناس انت من يتجن ذو الواجب وها انت السبب وها والباقي يتغمى الجماهير الشعبيه اي ثما سويثما هاد نكار نهار 16 ان شاء الله اي ثما سويثما نشيد او مثلا نعيد رعيدنا يقاغر بدا ارحمه فنديت مثلا غيتجن دي السجود الذل والعار اي ثما سويثما تتمسرشت ان شاء الله نهار 16 خص بن ايث مثنا عما صد فارض خشن حاجه خو مثنا غنغدوش مثنا غاد نحضر ان شاء الله نهار 16 انقيم انسيوره كياويه ما ايث ما سويثما ايثما سويثما قنشين تحواجه اياويه نشين نكسير هما ما راه هم نغنيشان ذي الجن راه من ذي الجن قنشين تحواجه اياويه ميمي رهم ما ينعبون الشين رهم نعرف النغ رهم المختطفين النغ رهم المعاناة العائلة النغ المعتقلين النغ يخص ان نوحد هاد نكار نسيور نخزا ما رضينيش الافكار ما رضينيش تمسريني تنخدم اذا غنفع عارف النغ ذي الفاميليا المعتقلين النغ هاد نكار خاص انت نسيور ذي الدقال المسيرات ذي الدقال الاشكال النضاليه ذي غنتمرقى يخصا خاص انت نساور نحل الحل النغ اي ثما سويثما قال لايف اي ثما سويثما وهذا نغي تحليل شا في المشاكل النغ المشاكل النغ بنادم انت يحل ذي البريفي باش وانت شي الفرصه المخزن عفان اخا نغي حش اجا نتمسراش تنغني اي ثما سويثما مش ذا نغديو شان خبورات باللي ثومات الوافي يتجان معروف سري في دومار باللي يتوظف ذي المغرب باللي يتوقدم الوكيل الملك هيثما سويثما زريغ اذ نض نهارا باللي ذيني 4 ذنيث مثلا ضمن اكو مثلا غواني تاتي تري في دومار قاناس لا قا نسده جاس عكاشا لا قا ان شاء الله هذه قيم ذي النير بدا لا يثما سويثما عيب وعار خانغ وحشومه خانغ يثما سويثما نشي جوما ذاريفي واخا ذاريفي واخا يكواراي واخا يخوناي بدون قصد واخا نيغومي كواراي يثما سويثما ولكن يتغيما ذو مثنغ ذاريفي يثما سويثما ويخصو نجار شا ذي العدو ميمي العدو النغ يتجند الصح العدو هو النظام الدكتاتوري اي ثما سويثما وتجيبو ذو مثنغ نيغدوش مثنغ مرات قشن الغلط وتسين بدون قصد اثنار باللي قنت ذا الخائن نيغنتا ويتوحسب شذاري في زقماتنا تسمى ذي للاسف الطاس باللي زريغ ايثماثن غدامانا اكثومات الوفي يتجان معروف سري في دومار ذيني 4 ذنايث مثلا تقنت خاص التدوينات قاناس لا قيني قوني يستهج عكاشا نغلا والله لا عيب وعاري ثماث سويثما نش عارفين زيد طاف ذو مثنا مرا يكار قفوس النظام الدكتاتوري اذكار اكيس ضامن غايث ما سويثما واخا تختلف كي ذي الاراء واخا يكوارايا اذكار اكيس ضامن باش هذه السن باللي نشي ذو مثل نيشان يث ما سويثما ما يميقاخ ثمسراشتا نضمنكم مثلا من ومثلا ذوتش مثلا زيد طاف مرثو ذات ذي النظام الدكتاتوري هكا كيس نضمن ما يمي نهارتي والشاقه الدور خا الشك
ني خافي ني خان ني خوي ني خو نغني فماذا يتمسو يثما ثمسرش خصها تنسن باللي الدور يمكن نهار هذا اش نطفنشم ني خشك ني غنش ني غوين ني فاميليان نش ني فاميليان ني فاميليان وين تسمى ثمسرشتا بنادم يخص هذه تفكار سرع قرايه ثماسو يثما منايا يتخصص الحكمه منايا يتخصص الصبر منايا يتخصص الصمود الشخصيين يتمسو يثما الضمانه اكو مثلا الوافي نتمنى ان شاء الله نتمنى هذا صداخون باللي ان شاء الله باللي السكواد نتوها وباللي النظام يتمسو يثما يتيرا ثوريقين يسكواد نغنشين باش نخرا يعرفنا باش ونطريق وحشه غاث ماثنا غيا يتمسو يثما ثاني تاتيت ذي جن النوع تمسراين يتيرا ريثنت رمخزنا واني تاتيت نشايث ما سويثما عارفي زيطاف إكا يوضاد ذي النظام الدكتاتوري أكيس الضامنة و إخصا كيس الضامن مرة أكثومات الوافي شخصيا تصلغ ذماني ما والجغماني ما واتصلغ أكا يمدوكر الناس يجاندي الفيسبوك نيغ أكثومات ذي النظر غير ذي نيش فاميليا ذي النظر تلقى التليفونات تسقسي قاس خزام ما هو يحوج شان حاجث ما اسن قسانيتات تليفون لامباساد المغرب لامباساد بلجيك انخزع انكار انعاونم ومثلا الريفي دومار ميم مزادهم بقى غيث ما سويثما نهارا ثيوشا هذا نخطفن هذا شطفن شك نشم شاني الجنسي فاميليا يخسر انكا انضمن اكو مثلا الريفي دومار باللي رمخزن يتجان ذرعذو اياث ما سويثما المهم اياث ما سويثما تا تمسراين يتوخصات السورة ورنغي تقسان غطاس المعاناة يتعانان ايث مثلا يتجان خو حاليا الاضراب عن الطعام و مش نسنخو ذني المسيرة الانتبير بنا اياث ما سويثما نش تخصا شخصيا تغا اتصل غا كيف مثلا باللي انا حنق اجل الاضراب عن الطعام اياث ما سويثما تغا نقيث ترتيان بعدا رمي تغا وثفن ايث مثلا الاضراب عن الطعام نوذف الحمد لله نيوذ غا الجورنال غا الاعلام هولندي يوداني تاتيت تغا نقيت ترتيان ورخويا ايث ما سويثما ان شاء الله خمي غتعذو المسيره انتفيربن مرقي من ايث مثلا الاضراب عن الطعام ونستم تسبدنا على الاضراب عن الطعام مرقي من سيغين الاضراب عن الطعام نشين قنغذاني تاتيت مستعدين انقل الاضراب عن الطعام كتار زي ترتيام مرات وانقل الاضراب عن الطعام ترتيام اثنق كتار زي ترتيام شوف 10 ايام شوف سيمانه شوف شهر المهم نقارس الدولايه ثاني تاتيت قا من تقضمو قا إيا أتلومذ غايخ في النم قنشين قنغذاني تاتيت صامدون قنشين أك أيث مثلا إتجان ذي سجون الذل والعار باللي نشين تعانى المعاناة إتعانى فاميليا المعتقلين نشين قسما بالله العلي العظيم ذي رعوة شراثنا بالله حمد تحمل المسؤولية ما راه وقعنت شل المصائب ما راه وقعنت شن انت مسرايين وقانتيد ما راسي غير حارق أمو ما راه وقعنت شل الأحكام ظالمين ما راه درمم أيث مثلا غير جان ذي الحبوسات قسما بالله العلي العظيم يثما سويثما عقرم خلق قسما إذا تخسما حما وقعنت مسراين خاص تحمل الدولايه ثم غرابشت خاص تحمل يجي المسؤوليه تام قرانت سامح ما يثما سويثما السوارغ سجن الحزن السوارغ دورينو يترو يثما سويثما قسما بالله العلي العظيم يثما سويثما باللي نش شخصيا تعيش خثي مسراين يتعيشن ايث مثلا غير جان ذي السجون تعيش المعاناة يتعيشن الوالدين المختطفين لا يحسن عاونا يا يثما سويثما لا يحسن عاونا يا يثما سويثما ايث مثلا غاينا ضحان خلوطان ضحان خان غنشين ضحان خطار ونغ يخصنا نركز خث مسراشتا يا يثما سويثما يخصنا نركز خث مسراشتا ما راكاش اني الجن قنتوارث مع الاسف الشديد باللي جهل دقنت مسرايين نقارسن عيب وعار خاوم عيب وعار خاوم اتفكام كخفين وم قبر يغفكام ذي المعاناة المختطفين المعاناة فاميليا المختطفين قاغسن عيب وعار نشين
نقا عارف فوق كل اعتبار بنادم مريقا ثمسرش تانيشان يخص هذا يسمح دير حق الناس مش كيغنش دير بعض الطاس انت مسرينا يا ثما سويثما سمح دير حقينو ما يميقا عارف فوق كل اعتبار هتسمح واخا ديال حياتينو هتسمح واخا كخفينو باش ما يمي السنق اوارا بصدق باللي اوارا قاغ سور باللي عرفنا فوق كل اعتبار باللي المختطفين النغ كاين خوش تجيفنا كاين قورنا باللي راني هني كاين فوق كل اعتبار انكار نتجاوز طفيلياتني انكار نتجاوز تيمسراين ازواز مار نعاود عارف النغ ايا ثما سويثما. المهم تاني تاتيت الرساله ايد سكير يا ثمات نغني مرض الصح نشين داي ثمات سن اذكار اذبعذن يدقنين التخوينات اذكار اذبعذن يدقنين الطفيليات ما يمي نشين نش نغشك نغذوين نغشم وتجيبوا القضيه ذا عرفنا القضيه ذا المختطفين القضيه ذا المعاناه يتعانان المختطفين. تمني غادي نمثاو التبرتا اتقمور نوم اتريم ذيار يازن اتريم تيمغارين اديري باللي نشين المعاناه النغ تيني يغنكار غاس نتنخزار يا ثما سويثما. المهم ذا غبلع اللايف يا ثما سويثما سامح ما يطاس مراني غتشان وواري وتجيبو ذواني تاتيت ان شاء الله امرقين نغنهان 16 مش النير مرض النيشان الاختلافات مرض ياريز النيشان الكار بنادم هذه راح هذه السيوره كوماس ني كوتشماس سلمي حضاري هذيك كار هذه فك منايا وانت شبو الفرصه غير مخزن اخا نغيض حش وانت شبو الفرصه غير مخزن اسيني باللي ينادي الاوباش ذا غنفكر يا ثما سويثما يخصو انت شبو الفرصه غير مخزنه واني تاتيت اسيني قينا ذا الاوباش واها وتقنوالو. المهم يا ثما سويثما تتبرت تخصات السوضه عما صاد فارض خشن حاج خشن وماني خشن وتشما نشين قنخزار كلشي نشين ذاني تاتيت ذي الشتات اي ثماثنا عور نخانا عرفنا قد خان رقبتنا يا ثما سويثما عور نخانا خصات نسنا يا ثما سويثما نشتمني الجماهير الشعبيه يحارين تحارين ذاني تاتيت ذي الشتات باللي يخصو تفشير شا ميم اذا مقا ثم سراشتا قادين اي ثماثنا سويثماثنا يخدم ندير الخفاء اذا غيتيش النصائح يتقن الكونتاكتات المنظمات الحقوق الانسان يتقن الكونتاكتات الاعلام يتقن الكونتاكتات برلمانيين تاني تاتيت يخسر اذينير اي ثماثنا نسوي ثماثنا ذا الجماهير الشعبيه يتجان ذاني تاتيت ذي اوروبا قاغاسم قا اتوشم فوسنوم ذي يعرفنا ما يعرفنا قثغانا ضار رقبث ما ريثنا وتجيبو يتجا خضار رقبثينو نشواها قتل الجماهير الشعبيه ماره وبالاخص ذاني تاتيت ذي اوروبا اي ثما سويثما. تحيه نضاليه عاليه نتمنى ذي رعوه شارع اي ثما سويثما انكسي دعوه للخير اك المختطفين النار كسي دعوات يا ربي العالمين الطاخم المختطفين النار يا ربي العالمين يا ثما سويثما. تمني بنادم هذيك سي الدعاء كيثماثنا اتمني انكسي الدعاء اك المظلومين يتجن ذي السجون الذلو العاريه ثما سويثما يا ربي طلق سراحهم يا ربي العالمين يا ربي العزيز الحبيب الكريم. تمني باللي ثمسلاشتا مره نكسي الدعاء اضعف الايمان يا ثما سويثما وتمني الجماهير الشعبيه اتيري قويه باللي والتضعيف شا والتفشير شا ما يمي قذا يوذان يكسين رهما ونيتاتي تايث ما سويثما. تحيه نضاليه عاليه عاش الريف ولا عاش من خانه الله يطلق سراح جميع المختطفين يتجان ذي السجون الذل والعار نقارسن يفاميليا المختطفين بدون استثناء نقارس باللي نشين اي ثماثوم نسوي ثماثوم ورنغ اقاث اكيوم.